برضو في ناس تيجي تقول لك انا ساعات لما باجي اكل اكله تقيله واجي انام بنام بعمق بس بسمع شخيري. ما هو ده له علاقه بالاكل بالاكل قبل النوم مباشره. لا، هو دي ليه عواقب تانية خاصه بالجهاز الهضمي، انما هو ممكن يضغط على الحجاب الحاجز يبقى نفسه مكروش، لكن الممر العلوي ده ما تاثرش. لا، في انواع تانية من اصدار الاصوات اثناء النوم او النفس على مستوى الشعب، على مستوى الحنجره ملهاش دور في الشخير خالص. الحنجره لو حصل فيها دي تعمل حاجه اسمها شحير، اللي هو النفس نفسه الهواء ممكن يبقى ضيق كده، يبقى ضيق والمريض يعمل صوت شحير على مستوى الحنجره، هو نفسه يقول الحته دي مخنوقه. زي ما حضرتك قلت، احنا قلنا الكبار السن عندهم القابليه لكن ما يمنعش الصغير يعاني من شخير لاسباب مرضيه كتير زي ما احنا قلنا. ايوه، قد تحدث في الكبير والصغير، ده حتى الطفل الصغير خالص بقى مش الشاب ولا حاجه، ده اكتر واحد يعاني من الشخير في سنين عمره الاولى، في اول 4 سنين او 5 سنين من عمره، يمكن لحد 8 سنين كمان. لو اهملت لحميه الطفل، لحميه الطفل دي هو نسيج لمفاوي موجود من صغره زي اللوستين كده، اللوستين على جانبي مؤخره الفم، واللحميه موجوده في مؤخره الانف، يعني في السطح الخلفي للانف. اللحميه دي كانها لوزه، هي نفس نسيج اللوزه بالظبط، ربنا خلقنا بيها دي في مدخل الهواء بتاع الطفل نفسه، فيلتقط اي محاوله للعدوى، هي دي خط الدفاع الاول. يعني هي اساسا مفيده، لحميه الطفل اساسا شيء مفيد جدا، ولكن لما بيقفل ممر الهواء يتسبب في الشخير او ضيق نفسه اثناء النوم، وساعات بتكون معاه اللوستين وبتقع في البلعوم الفمي بالظبط اللي احنا اتكلمنا عليه، اللي هو ممر هواء وممر طعام. الجزء ده لو اتقفل، وبيتقفل في بعض الاطفال كتير اثناء النوم، اكسجينه بقى ده احنا عايزين الاكسجين بصوره مثاليه توصل لمخه، لان غذاء المخ بيتغذى على حاجتين، على الاكسجين وعلى الجلوكوز. الاكل اللي احنا بناكله كله بيتحول في النهايه الجلوكوز، هو اللي بيروح للمخ يغذي المخ ويشوف احتياجاته ايه من الغذاء. الاكسجين بنفس الاهميه بتاعه الجلوكوز اللي بيوصل للمخ. الاثنين دول لو ما وصلوش للمخ بشكل مثالي، يعاني الطفل ده في كبره بالتخلف او التاخر العقلي.